فين الحشمة والتقار والجار يحضي غيبة الجار، ما كاينش اللي يمسك بالعار، كان بير واحد وسط الدوار، الما يجري في السواق هرهار، يسقيو منه صغار وكبار. اليوم كله وحبلو ودلوه، البير اللي كان ردموه، ولا الخو ما يعرف خوه، ما يحشم لا من موه ولا من بوه. كان بكري كل شي مسقد مقاد، كبير الخيمة هو القواد، معقول وكلمته ما تعاد، يصالح الناس والخواطر يقاد. اليوم ولا بنادم مستوه، خشبة وحدة وجوج وجوه، الحق الناس هجروه والمعقول ناضوا دفنوه. كان المرس كله مطامر بالقمح الحايل كل شي عامر، هبلات تبن هالنوادر، البقر الغلم الماعز والكلب واعر. اليوم اللي كان عزيز دلوه، واللي كان مكرف شرفوه، الذهب بهات لونه دوبوه، العاقل تلف والكذاب تيقوه. يا حسرة كانت الخيمة فيها كل شي مشروق، كل شي مجموع هادو ما يفرطوا في هادوك، الماكلة عصيدة ولا البن أراك لصيكوك، والهندي تعريق القراصة والموس حضي لي وحلوك. العيالات كانوا نخوة، هادي تردع وهادي تنخد في الشكوى، والخرف البير تسقي وتعمر في الركوة، كل شي بحال بحال كيف رقية كيف الغشوة. اليوم بنادم ولا عقله مخطوف، ما تعرفوا متروفة ولا متروف، ما بقى ما تشوف تخلطت المشاقة بالصوف، ولا غير الكذوب وكثرة الحلوف. كانت لوزي عايز تروها تحت الجلاب، ضاربين المحمى ألف حساب، واليوم ولا كل شي بالعلالي والجاب، واللي كانت حاج برمات الحيك والمقاب. هذا كلام دايزو الكلام، كلاب عبد المجيد البهلول جابو روام.